شنو تبهدل واش كاين. ايه تكون طفله par exemple تكون لابسه jupe longue، تكون قاعدة في كرسي والغاشي ومنا تجي حتنوض والكرسي يشد لها la jupe او وهيبة طلعي. Bonne surprise. ولا زعما ما باليش في البوس تكون حابط من البوس وتتفرج في القاعة، ايه والغاشي وكاع ما تتنوض غير ثم كلي ما صرا والو وتكمل طريقك حتى تدور ما تدورش تبدا تنفض. عليا انت وتجي هنا يا سيدي ياسين مخلوف، البلاد راهي مليحة ورانا وصلنا للمستوى، وصلنا وكذا وكذا وكذا، وصلتوا لل zéro. ها اللي وصلتوا ليه انتم. والتالية واعرة كاع هي كي زعما كاع قاعدين جماعة و من داك يطيح ال silence هكذاك وتسمع surtout هذيك تاع وبعد كاع يدورو تشوفهم، surtout الا كنت نتايا ما يديرك يخسروا فيك كاع هكذايا شغل تاع شنو هذا فراك الجمايع والفوحة هكذا وانت راك معاهم هكذا. Bizarre كاع فاهم زعما انا تبان لي بلي هذا هو انا تبان لي بلي الناس en ce moment زعما كاع راهم حاسين بلي زعما هذا هو اللي ال moment واحد يولي طيح normal زعما. شكون زعما راك تحوس على شكون؟ بركة بركة normal، بصح تبهديلة صح نقدرش نكون في بلاصتك. Bon لقاني هذا الفيلم لقاني. فو فو خمجتوا البلاد، فو نعم خماد.